السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ فيديو جديده. اليوم غادي نهضروا على توباك، mais قبل ما نبدو الا تعرفوا بلي هاد la vidéo راها sponsorisée من عند فيس كاست. فيس كاست هادي شاه؟ هادي application تخليك دير des lives، قد انت دير un live هكا، الناس تدخل تهضر معاك، ناس تكومونيكي معاك direct live، تتعرف على ناس. surtout هذه هي علاش l'application داروها، باش الناس تتعرف على ناس ما تعرفهمش. قد انت تروجواني ناس واحد اخرين دايرين live، وفي les lives اللي ديرهم تقد même تدخل دراهم، يقدوا الناس يرسلوا لك دراهم direct في ال live تاعك. وتنجموا même تهضروا مع شحال من واحد في خطرات، تتعرف على شحال من واحد من كاع le monde، تتعرف على ناس جدد وتهضر معاهم direct كيما راكم تشوفوا. حنا رانا دايرين هنايا، وحنا ثاني درنا compte فيه سموه قادو ميلود، ماذا بكم تدخلوا تابونونا، بالك شي نهار نديروا live فيه ولا نهضروا معاكم وكاع. donc le but تاع هاد l'application شا هو؟ ناس تتعرف على ناس واحد اخرين ما تعرفهمش، au même temps تفوت الوقت مع هاد المرض اللي رانا فيه وكاع، والناس كاع في الدار، تما تزيد دير les amis جدد في حياتك. donc ماذا بكم تدخلوا ال lien باش تيليشارجيو في كاع les plateformes، que ce soit iOS ولا اندرويد، راه تحت. ثاني تسيبوا الانستغرام تاعهم وتويتر تاعهم وكاع، راهم كلشي في ال description. ثم خلوكم على الفيديو تاع اليوم تاع توباك. توباك مين زاد كنسموه لو ساني باريش كروكس، وزاد في le 16 جوان 1971 في نيويورك، ومن موراها مه بدلت له اسمه وسماته توباك امارو، وبوه سموه بيلي غارلاند بوه الحقيقي، ومه سموها افيني. ومن بعد مه عاودت تزواج مع واحد سموه ميتولي شاكور، وهي تاني ولا سموها افيني شاكور، وتوباك امارو شاكور. تما هو دار 100 و200 حاجة ودار révolution كبيره، وغادي تعرفوا l'histoire تاعه، باش à la fin يجي واحد زايد غير هنا في القنت يقول لك توباك مقلي بالباك. ما تحشمش على روحك صاحبي. الحاجة الاولى اللي بغيت نحكي عليها هي مه افيني شاكور، كانت من النساء اللي جاو من l'Afrique الامريكان، كانت من الناس اللي كانوا دايرين la révolution في هذاك الوقت، كانت جاية contre les racistes في ذاك الوقت، parce que لازم تعرفوا بلي في امريكان في les années سبعينات ثمانينات كان بزاف ال racisme، كانوا ما يبغوش الكحالش بزاف، شغل la police كانوا حاقرينهم في كل بلاصة يلقوهم فيها. وكانت داخله في واحد الجمعية اسمها Black Panther Party ولا la Panthère Noire. هادو جمعية تاع la Panthère Noire كان يترأسها اللي ولا راجلها موطولو شاكور، parce que كان داير révolution كبيرة في ماريكان، كحالش كاع كانوا شغل يتبعوه وكانوا يشوفوا فيه باللي القدوة تاعهم، parce que كان يجي contre البويدين وكان يقول لهم باللي كيما حنا كيما نتوما كاع كيف كيف. موراها في les années 75 76 بوه هذا ميطولو ولاو حوسوا عليه la police، وبداو صاي يديروا des recherches عليه باش يقضبوه، parce que بالنسبة لهم كان مثل خطر كبير، parce que كان يوعي الناس ويوعي عقولهم. تما ال FBI بداو يحوسوا عليه، حتى واحد النهار كان كاين كريسماس تاعهم la fin تاع العام، جا داخل توباك وامه واخته عند بوه، parce que قاعد في الدار خازن، parce que خايف لا يقضبوه. كي دخلوا امه عطاتهم كادويات لتوباك واخته، شا عطات لتوباك؟ عطاته cahier كبير، قالت له باللي هذا ال cahier غادي يفيدك خير من البوله تاع ال basket، parce que لازم تعرفوا في هذاك الوقت شغل بزوز في هذوك les quartiers كانوا يقراو غير البوله تاع basket هي ال cadeau اللي قدروا يفرحوا به، parce que يموتوا على basket. mais هي عطاته cahier parce que كانت قارية بزاف ومثقفه بزاف امه، وكانت تحوس عليك شغل يخرج مثقف هو ثاني، ما يخرجش غير لات تاع les sports. وفي هذيك الليلة بالذات دخلوا FBI للدار، طردقوا البيبان كاع ودخلوا صدموا عليهم، وتوباك قدامه قعدوا يحقروا في امه، وبوه كان هرب تما صاي، كان خرج من الدار تما ما لقاوهش، حقروا امه وكاع. وفي هذاك العام مورا شهورة قضبوا بوه ودخلوه للحبس. موراها في 1987 في بالتيمور توباك تما كان يسكن، ال racisme زاد بالبزاف، وتوباك في هذاك العام كان داخل في المسرح، كان يخرج فيه الحقد تاعه وكاع la haine تاعه. وتما وين تعرف على جادا بينكت، وهذه جادا بينكت هي اللي دروك راها مرت ويل سميث، جادا بينكت سميث، هذه هي اللي زعقت على ويل سميث، هذه هي غير باش تعرف. ومن موراها في نفس العام مت توباك، دخلت للسبيطار parce que كانت تدروغي بزاف. ومن موراها في 88 بغاو يرحلوا لكاليفورنيا، donc مت توباك قالت له باللي انت واختك غادي تروحوا لكاليفورنيا تعيشوا، وهي من موراها كاع تبعتهم ما راحتش معاهم direct. من موراها توباك هو واخته من راحوا في 88 لكاليفورنيا لاوكلاند، توباك من راح تما شاف حاجة واحدة اخرى ما كانش يقارع، راحوا في un ghetto vrai واعر بالبزاف، كانوا فيه بزاف الحقره، la drogue، les agressions، النقر، راكم فاهمين. من موراها تما توباك تعلم الراب parce que حبس قرايه وبدا حاجة جديدة باش يدي بها الدراهم باش يدخل المصروف تاعه. وهذيك la période كان وين الراب شاع، واحد les groupes بزاف طردقوا كيما Public Enemy كيما NWA. donc من موراها توباك ولا يغني وكان اسمه MC نيويورك. وتما وين تعرف على وحده اسمها ليلى ستانبرغ، هذه كان عندها. un studio في دارها، donc واحد الخطرة عرضته قالت له اروح تغني في الاستوديو تاعي، وتما وين راح وتما وين بدا يغني وين خرج الغنية تاعه الاولى. Can't blame them, they slumber. Come in, you Casanova. Just because Mandela's free don't mean the freedom fight is over. وهذه ليلى كانت تعاون بزاف les jeunes، ماشي غير توباك، كانت تعاون كاع les jeunes اللي تشوفهم باللي غادي capables يديعوا عندهم مواهب، كانت تجيبهم لعندها وكشغل تسيي تادابتيهم لل système تاعها، يبدو يغنوا، دير لهم programme، تو تحوس دير لهم les lives، تحوس تدخل لهم دراهم et cetera. من بعد هذه ليلى شدارت لتوباك؟ دبرت له دخله ل Digital Underground. هادو Digital Underground في هذاك الوقت كانوا كشغل groupe جماعة يديروا les lives ويدخلوا بزاف دراهم، في هذاك الوقت كانوا شايعين. دخلت له، شافت كي دارت ودخلت توباك معاهم، ولا يدير les lives تاعه كاع الوالا معاهم، mais ما كانش يدير les lives وحده شغل توباك باسم توباك، لا كان يدير les lives باسم Digital Underground، تما كانوا اربعة ولا خمسة يغنوا في رحبه. So just watch, 'cause my name is Shock. I like to rock and you can't stop this. Tupac, go ahead and rock Now I this. clown around when I hang around with the underground. Girls used to frown, say I'm down when I come around. Gas me, and when they pass me, they used to diss me, harass me. But now they ask me if they can kiss me. وموراها مه جات ولحقتهم لكاليفورنيا، وتما كانت زادت ضاعت اكثر من الكاشيات اللي كانت تبلعهم، ولات كشغل ça y est la drogue اثرت عليها على عقلها، تبدلت كاع. وموراها بدات الشهرة تاع توباك تحل بيبانها، كشغل بدا يطل شوية ماشي شايع ولا تما كان عاد بدا يبان. وموراها عرضوه باش يتورني واحد الفيلم سموه Juice، هذا الفيلم تاعه كاع الاول اللي تورنا، على بالي كاين بزاف تفرجوه. I hold on to the gun. Why should he hold on to the gun? 'Cause I already got it. ومن مور هذا الفيلم توباك زاد بان وشغل طرطق في هذيك البلاصة وشاع غاية، parce que هذاك الفيلم تورناه غاية وخرجه fort، والوكيل الاعمال تاعه قالها له باللي هذا هو البالي غادي يطرطقك، وكما كان الحال مور الفيلم تاع Juice طرطق في كل بلاصة توباك شاكور. وبدا توباك تماك غنية مور غنية وزاد دار اسمه كل شيء، حتى واحد النهار انترسكوب كونتاكتاو توباك. هادو انترسكوب كانت production كبيرة بزاف تاع موسيقى في هذاك الوقت، داروا contact مع توباك، تلاقاو معاه وسنياو معاه contrat، parce que كان révolution، كان تقدم، كان تطور، كان كل شيء في ذاك الوقت. توباك كانوا الناس قاعد تقارع منه حاجة كبيرة، سنيا معاهم وبدا غنية تدمر غنية وطلق الالبوم تاعه في انترسكوب اللي دار ضجه كبيرة. مها زادت مرضت بزاف، لحقت لواحد limite كبيرة، وشا دار توباك؟ داها لواحد السبيطار باش يداووها، كشو سبيطار تاع اللي مرض مع عقلهم، parce que اثر فيها بزاف ال cachet، وبدات امه تداوى. ومن موراها امه خرجت من السبيطار وبرات وكل شيء، ولات كشغل تقول ولدها بلي راهي مفتخره به بزاف، parce que زاد بان غاية ودار اسم كبير. كانت تقول له حرز روحك بزاف من هذه القوة اللي راهي عندك، parce que capable تولي حاجة ماشي مليحة. موراها في 1993 في نيويورك ولا توباك وين ما زاد، ودار فيها live اسطوري اللي يعقلوا عليه كاع الناس في هذاك الوقت. دار فيها live مع بيجي، خلطوها، ولازم هنا تفهموا تعقلوا مليح باللي بيجي في هذاك الوقت كان صاحب توباك. صار لهم كيما ابراهيم وبوكر، ابراهيم يقول بوكر انا شايع عليك، هكا كان توباك مع بيجي كان شايع عليه. وانا بوكر انا vive عليك و artiste عليك. ومن موراها توباك ما سادتش الخدمة مع انترسكوب، ما بغاش يزيد يكمل معاهم، donc quitta انترسكوب. ومن موراها تعرف على واحد اللي يسموه شوغ نايت. هذا شوغ نايت كانت عنده une maison disques اللي يسموها Death Row. توباك ولا يخدم مع شوغ نايت هذا، وشوغ نايت عرفه على شعل من الرابر واحد اخرين، تعرف على واحد السيد سموه نيجل، ولا يدور معاه بالبزاف، ولا كيما نقولوا حنا presque صحاب وكاع، و même دار معاه واحد الفيلم سموه Above the Rim، parce que هذا نيجل كان acteur كان يتورني. Come on! Oh, what you doing? Oh, man, what's up? Oh, let him go. You want some of this? What's up? ونوتوريوس بيج من شافه يتمشى بزاف مع هذا نيجل، نصح توباك وقال له باللي خطيك من هذاك السيد، parce que هذاك السيد ماشي مليح و dangereux. وهذاك نيجل زاد عرف توباك على واحد الشيره ولا يدور معاها بزاف، ولاو يروحوا ياكلوا في رحبه وكاع. حتى واحد الليلة توباك هو وهذيك الشيره وهذاك نيجل وشعال من واحد تاني كانوا في واحد ال chambre في واحد l'hôtel. توباك كان راقد حتى جات هذيك الشيره نوضته وهي تبكي وتزقي، قالت له باللي حقرتوني واغتصبتوني. ومن موراها هذيك الشيره شكات بتوباك، وتما عرف باللي هذيك الشيره كانت مع نيجل، ونيجل درها له بالعاني باش يدخله للحبس باش يتهنى منه. وبيجي قال له باللي قلت لك خطيك منه. le 30 نوفمبر 1994 توباك كان يدور برا حتى صونا له تليفون في جيبه، كي رفد عيط له شوغ نايت، قالوا له ارواح للاستوديو غادي نديرو شوية غنا وغادي نعطوك دراهم، راك تسنى دراهمك باش نعطيهم لك. شوغ نايت قال له في التليفون. توباك شدار راح direct، كي جا داخل l'hôtel اللي كانوا قاعدين فيه تحت واحد الجماعة كانوا واقفين وقربوا توباك وبداو يتيروا عليه. تيراو عليه 7 رصاصات، mais كان عادك مازال ما مات ومازال ما قال كلمته التالية. وتماك هودوا يجروا جماعة تاع توباك parce que كانوا الفوق وسمعوا رصاص وكاع وشكوا بلي كاين حاجة. هودوا شوغ نايت وصحابه يجروا حتى لقاو توباك دمومات، داوه direct للسبيطار وبداو يداو فيه. ومزيه تماك لقاو توباك normal بصحته وكشغل بدا يداوى وما صرا له والو. تماك توباك ولا الدولة في راسه وبغى يعرف شكون اللي تير عليه وشكون اللي رسلوهم باش يتيروا على توباك. موراها توباك بدا يبرا شوية شوية، حتى واحد النهار كان عادة في السبيطار داوه بالكرسي تاعه باش يشرعوا له، وهذه كانت خطره التالية اللي شرعوا له عليها ودخلوه الحبس. وقبض عليه ال juge تماك قريب عامين بسبب هذيك القضية تاع الشيره اللي حصلوها في توباك. من موراها بيامات توباك ولات غير دولة في راسه وشا صرا شكاين باش وصلت به في الحبس. حتى جا فايت على واحد المحابسيه كانوا دايرين poste وكانوا طالقين غنية تاع بيجي، حتى توباك سمع بلي هذيك غنية تاع بيجي، حتى نطق توباك قال لهم زيدوا ال son وبدا يسمع في الغنية. هذيك الغنية دارها بيجي وكلاشا فيها توباك وقال بلي شغل شكون اللي تيرا عليك، احنا اللي تيرينا عليك واللي وصلناك هاك باش ندو لك كاع ال buzz وكاع وباش نولو خير منك. شغل في غنية دارها normal باش بيجي يدير ال buzz. Who shot ya? Separate the weak from the obsolete. Hard to creep them Brooklyn streets. It's on. Stop all that bickering beef. I can hear sweat trickling down your cheek. Your heartbeat sound like Sasquatch feet. Thundering, shaking the concrete. وكان هذا هو le but تاع بيجي مع نيجل، كانوا يتمشوا في رحبه وكانوا صحاب من البداية كاع، وداروها بتوباك باش يدخلوه للحبس ويكملوا عليه ويدوا له كاع ال buzz، parce que في هذاك الوقت ال East كان شغل متغلب على ال West بزاف في الغناء، mais ملي جا توباك ال West تيكيليبرا مع ال East، تسمى ال West ثاني خرج منه توباك وبزاف مغنيين. على بها بيجي من ال East كان باغي يدير كيما هاك، وكان باغي يعاود يحطم ال West اللي كان فيه توباك هو الرئيس تاعهم، وكان باغي يعاود ال East يقضى بلاصته. من موراها توباك فوت يامات صعاب بزاف في الحبس، ولا يقارع وانت يخرج من ذاك الحبس باش يعاود يدير ال buzz ويعاود يخدم ويعاود يطلع روحه ويعاود يبين لهم باللي توباك ما ماتش. ونهار من نهارات جا عنده شوغ نايت اللي قلنا لكم عليه الساعة، دخل عنده الحبس وقال توباك باللي انا اللي غادي نوقفك على كرعيك، ما غادي تخرج وانا اللي غادي نوقف معاك، كاين دراهم كاين كل شيء، ما تبقاش كاع تخمم، انا اللي غادي ندبر راسي ونرد اسم توباك كما كان ما قبل. كي راكم تسمعوا هكا بالك راكم تقولوا بلي شوغ نايت ناس ملاح وكاع، هذا شوغ نايت هو اكبر كلاب تاع الكلاب باش نعرف. توباك فرح وقبل وسنيا مع شوغ نايت contrat واحد اخر في وسط الحبس. موراها توباك خرج من الحبس، توباك مقلب البراك خرج من الحبس، ما على على الضحك يعني. غير خرج راح direct لل Death Row هي تاع شوغ نايت ال production تاعه، ودخل معاهم. شوغ نايت عطاه كابا تاع دراهم وبدات la belle vie تاع توباك، وبدا غنية تدمر غنية، وبدا يغني مع سنوب دوغي دوغ ومع داز هذا تاني producteur ومع دكتور دري، هادو كانوا اسماوات كبار بزاف في هذاك الوقت. ومن موراها بهاد الاسماوات الكبار parce que كاين شعه من ال rappeurs اللي خرج في ال West، ال West Coast تغلب على ال East ولا ال West هو اللي حكم الراب. ومن موراها واحد من جماعة تاع Death Row حقروه جماعة تاع باد بوي وحقروه الدولة كاع دراهمه ودهبه، ولا تعرفوا بلي هذه باد بوي هي اللي كان معاها نوتوريوس بيغ وجماعته. donc من موراها شوغ نايت شاقل الجماعة تاع اللي كان معاه قال لهم بلي بدات الحرب بين ال East وال West، وتما صح وين بدات الحرب. ومن موراها توباك تاني كلاشا بيجي في واحد الاغنية اسمها Hit 'Em Up، وتما وين حطم بيجي. The click you claim, West Side when we ride, come equipped with game. You claim to be a player, but I your wife. We bust on bad boys for life. وهذيك الغنية قاعد un grand classique في ال domaine تاع الراب، نجم نقولوا تاني طور الراب بالبزاف. من موراها le 7 سبتمبر 1996 توباك راح يتفرج واحد الماتش تاع مايك تايزن. من موراها توباك عاود طلع للدار اللي كان فيها هو ومرته، وعاود لبس بدل قشه وعاود خرج. توباك ركب مع شوغ نايت في اللوطو غير هو وياه وراحوا. من موراها كانوا يتمشوا في الطريق، جا واحد كان يسوق في اللوطو هو وصحابه، شاف توباك donc انخلع قال له منا انا fan تاعك وكاع، وصوره. وهاولي la photo غادي نوروها لكم، وهذه التصويره تاع بصح صوره وراح. وتوباك هو وشوغ نايت كملوا الطريق تاعهم، قعدوا يتمشوا حتى وصلوا واحد ال feu rouge. تما واحد الشيرات جاو فايتين à gauche، donc قعدوا يلهوا في شوغ نايت وتوباك قاعد يقول لهم وين راكم رايحين وكاع. حتى à droite جات واحد اللوطو قارت وكانوا فيها 4 تاع ناس وقعدوا يتيروا عليهم. تيروا على توباك، شوغ نايت سلك ما صرا له والو، وهذه كانت la fin تاع توباك. من موراها mais كان كاين clash بين توباك و Notorious Big. جماعة تاع توباك قالوا بلي sûr بلي جماعة تاع Notorious Big هما اللي قتلوه، parce que اللي تعرفوا بلي حتى حد الان ما عرفوش شكون اللي قتلوه، mais هما حصلوا في Notorious Big وقالوا بلي هما اللي قتلوه. وعام من موراها في 97 Notorious Big تاني قتلوه. Donc هذه كانت l'histoire تاع توباك مقلي بالبراك bien sûr. J'espère تكون عجبتكم l'histoire malgré طويلة mais شابه، وهذه l'histoire vraie تاع توباك، زعما ماشي حاجة خيالية ولا. ماذا بينا تعطونا رايكم في les commentaires وتقولوا لنا شكون اللي capable كان سبه في الموت تاع توباك، est-ce que جماعة نيشان كيما قالوا تاع بيجي ولا شوغ نايت دارها بيه. ايوا نتلاقوا prochainement ان شاء الله في حكاية واحدة اخرى من بعد.